السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ انا امال سليم. هعمل معاكم النهارده احلى دماسة فول. هتعملي فول زي الزبدة في منتهى الجمال، ولا احلى من كده. لو عجبك الفيديو النهارده ما تنسيش لايك وشير للفيديو، وتسيبيلي رأيك في الكومنتات. ولو اول مرة تشوفيني ياريت تشتركي في القناة وتفعلي زر الجرس علشان توصلك وصفات رمضان والعيد بإذن الله. يلا نقول بسم الله ونشوف المقادير والطريقة. هنحضر كيلو الا ربع فول بلدي، بيكون صغير كده ولونه فاتح، ده بيبقى اجمل فول في التدميس. 4 معالق عدس، 4 معالق فول مدشوش، طماطمايه صغيرة، بصلاية صغيرة، نص ليمونة. هنحضر الدماسة دي بحط فيها كمية الفول دي، وممكن تاخد كيلو على فكرة. اول حاجة هنحط نص كمية الفول في الدماسة. بعد كده هضيف العدس. وعليهم الفول المدشوش. بعد كده هقطع الطماطمايه 4 أجزاء. والبصل هقطعه 4 أجزاء واضيفه عليهم. بعد كده هرجع لباقي كمية الفول وهنزلها في الدماسة. اهي بالشكل ده، حوالي نص الدماسة، عشان في التسوية ياخد راحته كده ويكون افضل. هكون محضرة مية مغلية وانزلها عليهم بالشكل ده. لازم يا جماعة المية المغلية في طول مراحل تسوية الفول. ما ينفعش لما يحتاج مية احط مية باردة، القشرة هتنشف معايا ومش هتستوي. كل ما يحتاج مية اكون مجهزة دايما مية مغلية في الكتل واضيف عليه. هحطه على نار عالية لحد ما يغلي بالشكل ده. اول ما يغلي كده هنقله على نار هادية خالص لحد ما يستوي تماما. ضفت هنا نص الليمونة. بعد كده ضفت معلقة بابريكا صغيرة. وعليهم معلقة كركم صغيرة. وهسيبهم يستووا. خد معايا في التسوية حوالي 5 ساعات، وبياخد برضو 6، بس انا اخد معايا 5 ساعات ولقيته مظبوط. بس معاكي دمست الفول لحد 6 ساعات وهو طالع زي ما انت شايفة كده. على فكرة اللي هي كده طالعة مش بعد ما استوى على طول، انا سبتها حوالي ساعتين علشان اوريكم ان هو مش بيسود ولا حاجة. وخدت كام فولة بالشكل ده
وبهرسهم قدامكم اهو بالشوكة، مش محتاجين لا نضرب في خلاط او اي طريقة تانية، لان القشرة بقت ناعمة، يا دوب بضغط عليها بالشوكة بتتهرس معايا. وهو اخدت كمية بالشكل ده وهرستها بالشوكة. هنعمل مع بعض طبق فول بالزبدة، حاجة كده في منتهى الجمال، طعم ولون وقوام كريمي، وبجد حاجة جميلة ونضيفة ومضمونة ومسوياها بنفسك ومطمنة، لان يا جماعة هما بيستخدموا مادة معينة بتسرع التسوية، مش هيحط الفول هو 6 ساعات على النار، لكن في البيت احنا بنعملها عشان نبقى مطمنين ان بنأكل اولادنا حاجة صحية ومضمونة. بعد كده بعد ما برد تماما حطيته في اكياس. اللون يا جماعة برضو فاتح، ما سودش ولا حاجة. هعمله اكياس بالشكل ده وادبدب كده الاكياس، اخليها يعني مبططة كده واشيلها في الفريزر، لان الطريقة دي بتسهل معايا بعد كده اني افكها بشكل كويس. تطلعيها قبل الاستخدام مثلا بكام ساعة هيفك معاكي وهيبقى ممتاز جدا. الكيس ده يا جماعة اللي انا عاملاه كبير شوية، ده هعمل معاه هعمل بيه وصفة طاجن فول طعمه في منتهى الجمال، تحفة بجد، طريقة لو عملتيها بجد مش هتستغني عنه. تابعيني وبإذن الله هنزل لكم طاجن الفول بالفول اللي احنا عملناه النهاردة. لو عجبك الفيديو ما تنسيش لايك وشير للفيديو، ولو اول مرة تشوفيني ياريت تشتركي في القناة وتفعلي زر الجرس. بحبكم في الله، امل سليم.